يا حياكم الله حبايبي، رجع لكم اجمل فيديو اليوم. طبعا اليوم ضايج كلش، يعني ما احكي لكم ايش صاير. شوفوا ما اريد اطول عليكم بالحكي، خصم الحكي احنا نقول اخذكم وياي ومكانات راح نفتح بالدراجة، يعني هيك مثل مطار، ونسولف سوا ونضحك على حسب الوصول. اخذكم مكانات كلش حلوة. امشي لا تنسون اللايك وتفعيل الجرس وخليكم هذا الفيديو. هذا المكان كلش خطر، راح لازم ننتبه. شوفوا انه المكان كلش ضيق، بسرعة اي واحد يجي. شوفوا هذول اجوا، لازم نحن ننتبه. بس ما قاعد تلاحظون الشمس طالعه، شنو هي باردة ولابس انا بلوز والله يستر، كل ما تمطر عليه. الحلو هنا بالقريه سيارة الحريق موجودة وين ما تروح، خاف لا سمح الله يصير عندك حريق، هي موجودة هنا، بسرعة تخابر عليهم ويجوك قبل بالسيارة مالتهم. دراجة للبيع. ابدعت. شوفوا هذا المكان ايش قد حلو. شوفوا هذا بعد قاعد يبنوه جديد. وضعين باسكلات هنا محطوطات برا، ما حد ياخذهم. خلونا نطب من هذا المكان نشوف شكو ماكو هناك. شوفوا مكتوب هنا باللوحة، طبعا وين ما تروح موجود نفس هاي اللوحة في قديم الزمان. شوفوا هاي هيجي كانت. خلي نكمل طريقنا بالسعادة والفرح. هذا أول مرة أجي هذا المكان. شوفوا لازم أندله خطوة خطوة، يعني أمشي على كيفهم. شوفوا هاي مرة جتني هنا، الله يستر. شوفوا هذا المكان، هذا طبعا مهجور. شوفوه بس لحد الان يعني قاعد يصلحون بيه، مثل ما قاعد تشوفون هناك مبين الدرج، وهناك الكرسي يمكن طايح. الله يسترنا حبايبي. اذا تحبون المغامرة كتبوا لي بالكومنتات على لو احنا نريد مغامرة طب للبيت المهجور، ايش تريدون اسوي لكم انا؟ كتبوا لي بالكومنتات وانا انفذ، انا علي انفذ، علي هاي. سمعوني يا الشطار، انا حتى بدنك حتى ظهري انكسر على موتكم. اريد اشرح لكم. شوفوا هنا عندكم الخريطة، هنا يدليكم وين تروحون، اي فروعات بها نهر، هذين الشغلات يعني. عندكم هنا نقار الخشب، يعني انتبهوا من عصافير، من حيوانات المفترسة. عندكم هم هنا الغزال، الديدان، الحيات. شوفوا هاي كلها الحيات هم. هنا عندكم خفاش الليل والحديقة الجميلة. شوف كلها قاعد اشرح لكم انا. اكثر روح امسكها ما اقدر، كل شيء اسوي. احسن شيء نروح نفتر وندور خفاش الليل وديدان وكل شيء كلاش احسن. Okay. الله ما محلى الجسر، ما محلى الجسر. وقام يهزهز، زين ما اطيح، راح اطيح والله. شوف والله الالمان عندهم شغله يعني كلش انت تحبها. شوفوك انت قاعد تصور وقفوا يمين، انت تكمل تصوير وبعدين يمرون من يمك. هذا صار اليوم وياي هم. شافوني قاعد اصور، اجوا ناس كبار بالسن شافوني قاعد اصور، مروا من يمي قاموا يضحكون وياي وقاموا يسولفون. انت ايش قاعد هنا صار لك بالمانيا كملت دراسة؟ قلت لهم انا صار لي هنا بالمانيا هواي، كملت دراستي وقاعد هسه قاعد اسوي يوتيوب. هم فرحوا يعني المانيا هنا، يعني يشوف واحد كمل دراسته وقاعد يسوي يعني ان شاء الله ممتازة، يعني يسوي يوتيوب وكمل دراسته وعلى حسب الاصول. شوفوا يعني هاي الالمانيا هنا، يعني انت كل ما تتعب كل ما تدرس كل ما توصل احسن. صح او غلط؟ قولوا لي صح او غلط. احسن شيء يقول لكم تعال نكمل مشوارنا، انه انا تعبت عطشان كلش بس ما عندي ماي. تعالوا. هذا المكان تقدر انت تجي بالدراجة مالتك، وتقدر تجي هم مشي، تستمتع بالاجواء، تحط مالتك السماعات وتعيش الاجواء هنا. حبايبي مثل ما قاعد تلاحظون الرجال قاعد يمشي هنا. هاي الغابة سابقا تابعة للجيش الألمان، يجون هنا الجيش الألماني يتدربون عمود العدو، يعني ذين الأمور. تطور الامور وتطورت هم الغابة، الناس قاعد يتمشون هنا، وانت تقدر تمشي بالدراجة هنا، تقدر تشوي هنا، تقدر كل شيء تسوي بهاي الغابة. الامور تطورت والغابة هم تطورت. شوفوا علو دائما يشرح لكم عدل، يعني الجيش الالمان الله يعطيهم العافية نقول احنا. خلينا نكمل. طبعا طبيت هاي الغابة وبعد ما اعرف شلون اطلع من عندها، قاعد ادور المكان اي طريقة عمود اطلع من عندها، الله يسترنا. سمعت هواي من الالمان انه هاي الغابة خطيرة كلش، يا رب كون يعني اطلع بامان، ما ابي حال مثل ما وقعت، ما ابي حال يجيني ذئب شرس ما اعرف شيء. ان شاء الله كل ماكو شيء. يعني تعرفون اني هسه اني بنص الحفرة، الجيش الالماني كان يضموهم روحتهم هنا عمود شنو؟ عمود العدو ما يكشفهم. شوفوا هنا بالحفرة، ايش تردون اسويكم؟ اسويكم اني ما عندي مانع. نص الحفرة موجود اني مال الجيش الالماني، ايش تردون؟ الحمد لله احنا طلعنا من الغابة، لقيت مرة ساعدتني هم، الحمد لله، الله يعطيك العافية يا مرة. هسه خلينا نكمل طريقنا، مبين راح تمطر الدنيا. شوفوا لي هذا المكان ايش قد حلو، قاعد يسوون بالحديقة. خلونا ننزل من هذا الطريق بس على كيفنا. هواي اكو جسر، يعني كلش هواي بالقرية مالتنا، لازم واحد يعبره بنظام وكل شي وكلا شي. بس شوفوا هذا المكان شكد حلو، قرية بسط، قرية صغيرة، الله، والجرس قام يدق. هسه حراويكم المدرسة مالتي القديمة، من كان عمري صغير دخلت بهاي المدرسة ونجحت فيها للصف الرابع، وبعدين تروح غير مدرسة. تعال نشوفها سوا شلون حلوة مرتبها. أنا أول ما تدخل بهذا المدخل شوفوا عندكم هنا مراجيح، وهاي المدرسة معزلة، بس مع الأسف معزلة ليش ولكم. الدنيا قاعد تمطر ولابس كلاو أني ولابد ورا الشجرة، اكو هيك حظ قلولي. الله، حتى الدنيا قاعد تمطر، لازم واحد يستمتع، بس ما حد قاعد يهزمه، لازم واحد يستمتع هنا. الله يا ناس، يا حتى ما اقدر اقوم. شوفوا من وراتي مدرستي ما احلاها واشتاق لا ارجع لها. ظل مكانكم، ما بعد ابد ما ارجع. هاي المقبرة بصف المدرسة، شوفوا الالمان ما عندهم واحد يموت يدفنونه غير مكان، لا بصف المدرسة، ما اعرف ليش، هي طبيعتهم. هسه احنا طبينا للقرية والحمد لله كلها مفتحة، باي معزلين اني ودي قاعد تمطر. هذا محل ابو شاورما، دائما صديقي دائما من اطلب شاورما عنده يسوي لها تخفيض عليها. عافية اخويا، هيك اريدك. شوف الحظ، الدراجة مالتي خربت، قفلتها، خليتها مكان قفلتها، وهسه راح للبيت، هم زين المفتاح ما ضاع، الله يستر ابو عقال، تعرفون يعني. لهنا حبايبي وصلنا لنهاية الفيديو، لا مشان تنسون ال like وتفعيل الجرس، وخليكم بالفيديو القادم، ان شاء الله بالفيديو القادم راح يصير ترتيب كلش حلو.